إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن الطريق ليست مقروسة بالجهود والمنون، إن الطريق مقروسة بالأشواق، لا بل إنها مقروسة بالأسلام والجماد، مزينة بالدماء غير مزينة بالورود والرياحين. إن الطريق هذا هو المعنى الثاني الذي يجب أن نستذكره ونحن نتطلع ونحاول أن نرتفع إلى مثل الهجرة الكريمة. إن ذلك لن يفوته المنصب وحده، ولن يفوته الجاه وحده، ولن يفوته السيادة وحدها، السيادة في هذه الأرض، ولكنه سيتحمل قولا ثقيلا، وسيحتمل جهدا ثقيلا، وسيجتاز طريقا ثقيلا. أن نعد أنفسنا لما أعد محمد صلى الله عليه وسلم، نكتب له لنكون جزيرين